اسامة من سليمانه، clubiste في الدم في الدم في الدم في الدم، وقبل تونس زاد ال club قبل تونس. وانا محرز من حي هلال، دمي احمر واصفر، نطلع مضموني من باب سويقه صاحبي، باب سويقه خطوة لاني من سليمان باش نجي خويا من غادي خاطر نطلع مستحى نشوف باب سويقه صاحبي، نشوف الكوس والخاص تراجي بيكم. سفر هاي. شو قداش من نجمه normal حيين راه تحسه ملازم، انا تحسني général بعيد عليه، تظن المريول بالنجوم هذا. نجمه بالحلال. انا حلال في المدافع نجوم بالاحرار. تعرف الافريقي اخر مرة هزوا Champions League وقت الحكم يزفر بصوابعه، وقت مازال يكوروا في ال concassage. نحكيو على premier août، نحكيو على premier août وقت ال déplacement ات بالجمولات. احنا رئيسنا جمهورنا، جمهورنا هو اللي دز معانا. احنا جمهورنا هما. لحظة سامحني هما ما يحبوش ال titre وات، اخر titre قاري هزوا كاس. معناها جمعية نتاع كورة، جمعية نتاع كورة معناها عندك public وراك هكا ولا عندك جمهور باش يتبعك، باش يحبك، باش تتبع اكثر. عبيناه الفلام شفت بالروبوات وبالرادارات وفلام دخل وين نمشوا نحن. لحظة يا دي لحظة خلينا نحكي نتاع ال déplacement ات هما لغتهم اكثر من الخشبية، عرفت كيما بن علي وكلا كذا، ونحن تاع جمهورنا و titre وات، ونحن اقوى جمهور في العالم، نحن رعب. شفت كي الاهلي حايلوا علينا بالفار ثلاثة جاوا لهنا ما عادش ينجموا يكوروا، وعندنا جمهور مهبول في راس. ما خلينا نكمل، نحن نهزوا ال Champions League عامين ورا بعضهم، هما اخر كاس قاري يهزوه كاس نسمه، وان شاء الله يهزوا كاس تونس والحوار التونسي. مريقل بي انت قلت لي اقوى جمهور في العالم، نعطيك ال preuve. انا مثلا انا باش نبلاسي مثلا صفاقس الجابس، عندي ماتش مثلا في صفاقس، في جابس، في جربه، في اي بلاصة. انا par exemple نمشي بالكار نتاعي، تعرف ال club نتاعنا ولا كيفاه اللي جبنا سليم الرياحي ما يسالش، نمشي بالكار نتاعنا خاطر عندنا جمهور معانا وما نخافوش تبراكي ولا يتضرب بالكار نتاعنا. اما انتم تشوفوا الكار تاع شرشيس عرفتوها سوسة يا معلم، انتم بالكف اللاقار شدهم واحد من سوسة بالكف، نحن سوسة سكرناها، نحن الغنايه معروفة، اقوى جمهور مهبول، نحن تحت الرواح. نحكيو على سوسة على توات، انا l'Étoile محتلها في عام، انا l'Étoile محتلها. انتم تمشوا للصفاقس بالكف، تمشوا المازيمبي تاكلوا ثمانية، انتم فضحتونا، انتم جمعية نتاع بكي، انتم نتاع عندي. نقول لك حاجة، جمهور الافريقي كيما الشيعة يعرف كان ليه مش مشنج، انا نسوي فيه نحكي tranquille على الاخر، تعرف جمعيتي شنو، نعرف اقوى مسار في تونس الجمهور الافريقي معناها، فهمت العباد الكل تشري بالها الحكاية هذيا. احنا نوصلوا في عام نلمدوا مليار، ما يخلقناش لا مليار لا زوز لا ثلاثة لا 10 مليار لا 20 مليار في خاطر ال club، كل شيء هو فهمت، ال club قبل كل شيء، قلت قبل تونس زاد فهمت. فصل لك حاجة صاحبي تحطها في مخك، اللي ال club لا حاجتنا ب titre وات، يا هو الادارة تاع ال club نحبوا لا titre وات، نحبوا لا فلوس، نحبوا لا حتى شيء، تحطولش مليون 200 مليون ناخذوه عادي على خاطر ال club ناخذوه، حاجة بركة اخدموا ال club فك الجمهور هذاك اللي يدز معاكم، واخدموا ال club معناها في وضعية باهيه على الاخر، ما تسرقوش فهمت كيف؟ كما تونس ال club، لا تونس كيفاش يسرقوا فيها الدول معناها كل شيء، احنا كيكا بالضبط حاجة بركة دز معانا معناها امشي معانا اللي يجي لل club باش يخدم ال club، اجى معانا بقلب صافي، شوف الجمهور كيفاش يجي معاك، لا تجي على سياسة، لا تجي على سرقه، لا حتى شيء، لا حشنا ب titre وات لا حتى شيء، لا يحبوا Champions League ولا عندنا الرباعية يحلموا بها هما تويك. ليه l'équipe الوحيدة في تونس هسه الرباعية تويك. يعني بقيتوا رباعية انا عام، بقيتوا تحكوا كان على تاريخ ماضي صاحبي، انت ما تولدتش 5 5 85، انت مازلت بوك ما خممش ما عرسش، مازال ما صاحبش امك. نحن ترجي كل عام نهزوا titre وات، سواء قضية نحن نطمعوا titre، جمعية نتاع كورة دافعه فلوس ودافعه معناتها جمهورها تطمع. انا خويا نتاع titre وات، مانيش نتاع معناتها نتاع مانيش نتاع توات، عليها نحن نعبوا في رادس ونعبوا في استاديات اخرى والجزائر ومصر، تبقى ترجي دولة صاحبي وكاهو بنجومي دولة وصاحبي. اي جمعية تحييني. انتم فريق دولة، احنا فريق الشعب خويا، اكثرش من هناك. حتى نحن شعب خويا. شعب، في شنو شعب؟ شعب يمشي للجزائر يعبيه، يمشي قطر يعبيه. تحكي على الجزائر، تحكي على قطر انت. يا ودي شنيا تحكوا اللغة الخشبية؟ عرفتك المسكينة كي خانته ذراعها غير مسؤولة. عملناها قبلكم مع الزمالك الحكاية هذه. 5 5 عملناها قبلكم مع الزمالك الحكاية هذه بابا، عملناها قبلكم مع الزمالك صح. تحكي يا معلم؟ عقدناكم انتوما والزمالك وعقدنا معقدين الاهلي ومعقدين الرجاء ومعقدين في حد ذاتكم، انتوما كل عام تبكوا، انتوما شيعة بالنسبة لي انا، انتوما نهار كامل تتندبوا، جمعية تتعدى في الحقائق الاربع في معناتها برنامج تاع حوادث تاع مآسي وتاع فساد، جمعية نتاع تقول لي جمعية. نقول لك تحكي صح. لحظة بركة، أنت تحكي في حكاية فارغة، طيب على حقيقة الأربعة والرقة هذاك حكاية فارغة، إجا نحكيو logique، إجا نحكيو الصحيح والصلي صح. تسخف جمعيتكم. احنا في أضعف حالاتنا، احنا ال club كجمعية النادي الافريقي في اتعس الحالات نتاعنا وفي اخيب الحالات نتاعنا بالرسمي، كان جيتوا في ال situation نتاعنا انتم في الوضعية نتاعنا راكم division quatre كورة تويك. لا ما نوصلوش، خاطر نحن والله جمهورنا بالكف يضرب، نحن صاحبي بقينا غلط، احنا تضربوا هبطنا ضربناه صاحبي. توا شوفوا وين يكون، انتم تضربوا بالكف كيفاش يكون الريال؟ اي صاحبي يكون في ابها. اش معناها؟ سامحني، تيتوات شمام، تيتوات شمام اقوى من تيتوات ال Club وال Étoile. والصفاقس حابش يفهمها هذه، يقولوا ال Club ما تحبش تروات يا صاحبي، يا صاحبي بالك كونوا في البتاع ما تحبوش تتوات، يا صاحبي يجي كونوا لنا نحن يا صاحبي. فهمت شو قلت لك؟ ما نحبش تروات، انا ما نحبش جمعيتي تروات، احنا عشقنا ال Club ما عشقناش تروات، افهمها يا صاحبي. موجودة ضحى الجزائر بلا كلمة ما يسالش. انا شفت كان جا ما انا كمكشخ كان جيت سميش ال Club ما نحبش الكورة، نحن حابين الكورة جرة الدربي، هاك الجو هاك النفحه بنات زوج جوارات. حاجة جماعة Étoile وصفاقس هذاك، راهي فيش نقول لك حاجة، في تونس فما ال Club و l'Espérance هكا هاو الكبار، تحية للكل. اما شنو فما ال Club، افهموها مليح، فما ال Club و l'Espérance هكا هاو، ومن بعد جي l'Étoile وصفاقس وسليمان والمرسى وحمل زاده. اما كل ما نشوف اسمعني، اول حاجة نحب نقول حاجة، شفت كل ما نتازم وندبرم نشوف حال جمعيات الاخرين نفسانيتي تطلع تتفرج. بالله نديه للجوارات، بالله لحظة، نديه جوارات ال Club رسمكم بجي تاخذوا في المليارات على بعضها، لكم خليتوها ال Club. ايش نقول لكم حاجة؟ ايش نقول لك انا كجمهور؟ ايش نقول لك انا كواحد من جمهور ال Club؟ معناها نقول لكم حاجة بركة، كوروا في مصلحة ال Club، كوروا في مصلحة ال Club وطيحوا من الشهري شوية، ما يصيرش مش لازم 500 مليون ومليار في العام، ما يصيرش طيحوا من الشهري شوية، خاطر كنت نكره قبل جيت تسم ال Club وعرفتك ال Club. نحكي على برشا جواريات، وتحية لاحمد خليل احسن joueur في ال Club تويكا واقوى joueur في تونس. انا نداء بالله الحمد المدة، بالحق راني متغشش على بالله ساس على كيسان القهوة وكيسان ثم امي، ثم كيسان امي عزيزه عليها نتاع زهازها، فهمتنا باع على زهازها بالله خليها ماذاكم. وراهو صاحبي ثم طرح basket تحسوا بين الافريقي معناتها ماكله ثمانية جمعية حاطين خويا، راهو البونتوات خمسة من عندك، يدي ماكل خمسة، اربعة الاول اربعة الثاني، ماكل خمسة من عندك. اسمع الحمد لله يا ربي الفخر والفرح. نحكيو بيناتنا، اسمع نحكيو بيناتنا، انا نسلك، انا مع عام 85 نسلك خمسة، سامحني يا صاحبي، انا مع 85 نسلك خمسة، اختار مازيمبي وقتها تولي 8 والله سنة تولي 8، هاي سنة تولي 8، اختار مازيمبي هكا واحدة يولوا 8، 7 مع واحد يولوا 8. مازيمبي احكي على روحك، احكي على روحك، احكي على روحك. قداش مرة عطيتك اربعة؟ نسالوا 20 دقيقة راهو. رجع لي الخمسة نتاعي، رجع لي الخمسة نتاعي، رجعك 20 دقيقة نتاعي. دربي الهربة، رجع لي الخمسة نتاعي، رجع لي خمسة البياري. بالله خمسة مازال ما تولدش.